البركات وصباح الخير ومساء الخير لحضرتك فيه، واهلا وسهلا بكم مرة ثانية. طبعا سمع قبل كده. النهارده بس حبينا ناخد لقطات كده سريعة من موضوع تنظيف الحصان والمحس والحاجات دي. طبعا انا دي طبعا هي حاجة صورة حرية اسماعيل، في بلاستيكة كده ماشي، تعمل بحركة دائرية كده. دي بتعمل ايه بقى؟ دي بتعمل تنشيط للدورة الدموية، وفي نفس الوقت بتاخد اي ترابة او اي شعرة من غيرها. طيب شايفين لو خدتوا بالكم شوفوا، لكن كل ده مستحيل يطلع من على الترويج. اوكي، وبعدين روح على اوكي. اكتر حاجة مفيدة جدا للخيل هي الديل. طبعا الحصان ده ديله كده يعني، ديله خيل كده، بس انا دايما لا انصح ابدا بالاسطبل بتمشيط الديل ابدا، البطولات بس ولا حاجة، انما لو في اشارة ولا حاجة بس يتعمل كده وخلاص عشان بس الديل ما يشوفش. طبعا انا ما بعملش اي دعاية لاي شكل خالص، ماشي. احنا طيب احنا مفيش شركات بتدعمنا ابدا علشان نعمل لها دعايه، بس انا حبيت اقول حاجه صغيره. الزيت ده انا بستخدمه في حاله انه يكون حافر حصاني لين، ومش عايز حافر حصاني يمتص ميه ويلين بزياده، فقبل الترويش بروح حاطط على الحافر الزيت تمام قبل الترويش علشان يعمل عزل للميه، ما يخليش الحافر يشرب ميه. تمام واضح كده؟ بس بروح مثلا حاطه على الحافر قبل ما اروش. المفروض بعد ما روشت خلاص عزلت الميه عن حافر حصاني، بروح حاطط الشحم ده. الشحم ده اوكي افضل من الزيت كتير. في ناس بيستخدموا زيت دايما فبيجف الحافر بزياده، هو شحم حوافر. اوكي طيب فده بيعمل ايه بقى؟ ده بيلين الحافر. احنا في المناخ اللي احنا فيه اللي هو الحر القاسي ده، محتاجين الحافر يلين مش يجف. تمام، لانه مع المناخ مع الحر والسخونه والجو اللي احنا عايشين فيه، الحافر اول ما بيجف زياده بيتفلق نصين من هنا كده بيتكسر، والحافر لو اتكسر بتبقى مصيبه. يعني في مقوله قديمه بتقول بلا حافر لا يوجد حصان. طيب الحافر انا مطلوب ان انا اخلي الحافر يجف من النسر والكلاوي دي. اوكي، ده النسر بيسموه النسر، والكلاوي ده اللي بيتحط عليه اسبوعيا اطران. انما المفروض لو انا عايز اشتغل صح جدا بحط هنا شحم اللي هو ده، هنا شحم كده في صحن الحافر بنسميه صحن الحافر، ومن فوق. اوكي، علشان ده اللي انا محتاجه يكون دايما لين، مش محتاجه ابدا يجف. الزيت دايما بيخلي الحوافر تجف وبينشفها، الشحم بيخلي الحوافر تكون يعني لينه وبيحافظ وبيمنعها من الجفاف. ده مهم قوي ان انا امنع الحوافر من الجفاف، لان الحافر لو اتكسر او صغر او حاجه يكون الموضوع مش وحش. وفكره انك تبني حافر، انك تبني حافر ما بيتبنيش بين يوم وليله. يعني انت عارف، انت لو خدت بالك ان البطار كل ما يجي يشيل من الحافر كل شهر بيشيل يمكن سنتي او 2 سنتي كتير قوي يعني لو زود، فالحافر بتنمو ببطء جدا. لذلك اللي عنده حافر صغير ممكن يقعد له 3-4 شهور علشان يكبره، 3-4 شهور علشان يكبره. فالحفاظ على الحافر مهمه جدا جدا. طيب الواحد بيحب يشوفها حلوه وكويسه الحوافر. تمام، طبعا الفرشه شويه خشنه، فاسماعيل ايه فضل انه يحط في الجوانتي. الحلو بقى في الشحم ده انه بيفضل شويه، يعني لو سبت الحصان مثلا يوم، يعني لو حطيت الشحم ده الصبح مثلا وجيت اخر النهار تلاقي الحافر نظيف شكله حلو جدا، وتحس انه فعلا شكله صحي، عكس الزيت. والاطران يا جماعه ما يتحطش ابدا على الحافر من فوق. الاطران يعني مصيبه انك تحطه على الحافر من فوق.
ان القطران شغلته ان هو ينشف النسر والكلاوي. احنا محتاجين النسر والكلاوي يكونوا ناشفين، انما ما ينفعش ابدا اطلب من الحافر انه يكون ناشف يعني اللي عنده حصان لو جاب له سطل زي ده يكفيه شهرين بالقليل. يتحط يوميا عادي، يوم مثلا يوم او يوم لا يبقى كويس قوي. القطران يتحط مره في الاسبوع او على حسب الاحتياج. ما دام الحصان تحته النشاره بتاعته كويسه جافه، مفيش خوف على النسر ولا الكلاوي يعني. اما لو كانت النشاره مبلوله او الحصان بيبول كتير فبيتسبب شويه ليونه في النسر يعني. بالنسبه للموضوع انه ايه الحافر المناسب لحجم الحصان، او ايه الحافر المناسب للخيل بصفه عامه، الخيل الاجنبي كلها او خيل القفص لازم الحافر يكون كبير، لازم الفطار يشتغل على انه يكبر ما يصغروش ابدا. طيب الكتله دي كلها يعني الحصان ده ما شاء الله يعمل له مثلا 500 كيلو. طيب تخيل 500، كل حافر من دول شايل له 200 كيلو. طيب فكل ما الحافر كبر كل ما كان افضل، كل ما كان الحافر صغر كل ما كان اسوأ للحصان. تمام. فدايما كل اهل الخيل يفضلوا الحافر الكبير دايما، ما حدش ابدا يفضل الحافر الصغير على حصان ضخم. طيب فحصان زي ده مثلا حافره كده مناسب، لو كبر شويه عن كده يبقى كويس شويه. الحصان ده الحديد اللي فيه رقم كام؟ 2. يعني الحديد اللي في الحصان ده رقم 2. الحصان ده على الأقل يكون حديده رقم 3 على الأقل لو كان صغير كمان. ماشي. فلازم الحافر يكون كبير على حجم الحصان ما شاء الله. فلازم يعني لو أنا بقول إن الحصان ده حافره كويس يكون رقم 3. إنما رقم 2 على حصان زي ده لا طبعا مش أنا شخصيا مش مرتاح. 4 ده لو بطار شاطر قوي يوصل الحصان ده ل4 مرتاح، لأنه مش صغير أبدا ما شاء الله الحصان. طيب فدايما البطار الشاطر يلعب على إنه الحافر يكون دايما، كل ما كان الحافر كبير كل ما كان أفضل بكتير جدا من الحصان. بالنسبة للزيوت على شعر الخيل أنا ما بفضلهاش أبدا. ما ينفعش أي زيوت على أي خيل. طيب لا على المعرفة ولا على الديل ولا على جسم الحصان نهائيا. أنت حط شوية كريم مش زيت واطلع بره شوف قد إيه هتبقى عامل زي الشفاط بالنسبة للفار. ما بالك بقى حصان نايم في بوكس مش مغلق مش محكم الغلق. طيب فيه تحت نشارة، فيه جو كله أتربة. ده اللي بيخلي الخيل يبقى في جسمها قشرة وفي شعرها قشرة. الحصان يتروش بالشامبو يتحس بالمحسة يوميا وزي الفل، انما فكرة ان الحصان يتحط عليه زيت دي ابدا ما بتكونش. محدش بيحط زيت على شعر الخيل ولا على المعارف. بعد شوية بتلاقي اطراف وصل هنا كده واتحط وبقى في الجلد وعمل قشره وبعدين وصلنا بقى الموضوع الايه الحساسيه ودخلنا في ليله كبيره قوي. ليه؟ علشان موضوع الزيت. لا الخيل لا بتحتاج زيت ولا حاجه. لو المعده نظيفه والمحسه دي بتتحط على الحصان يوميا قسما بالله العظيم هتلاقي نفسك شويه بعد شهر ممكن تسرح شعرك في لمعه الحصان. تمام بدون اي زيت ولا حاجه. لو احنا بصينا لاي حصان من الخيل اللي عندنا، لو بدانا نعمل زي ما كنا بنعمل كده، اكتر حاجه زي ما قلنا اكتر حاجه تطلع كل القشره اللي هي المحسه دي. خليني اوريكم حاجه صغيره خليكم معايا. تعالي هنا يا حبيبي. انا لسه ما اتحركتش ما رحتش في حته بعيده. اوكي
دايما بحركه دائريه. دي بتلم كل حاجه، بتطلع كل حاجه، بتطلع الحاجات دي من الجلد مش من الشعر بس. اوكي تمام. ده كله بيجي من التراب، من الجو اللي احنا عايشين فيه. الجو اللي احنا عايشين فيه جدا غبار، صعب ان انت يعني لو حتى بتعمل ده كل يوم هتلاقي ريحه التراب ده. طيب فالقصه اللي انا عايز اوصل لها ايه؟ ان فكره الزيت على الخيل فكره جدا فاشله غلط. حطوا الزيت في الاجواء اللي احنا عايشين فيها. اوكي؟ كل ما تيجي تشوف كده هتلاقي نفس القصه. كل ما تيجي ليه؟ لانه انت بعد شويه هات يا عمي اي حاجه وحطها هنا، مساحه مسحه كويسه قوي وحطها وسيبها ساعه. بعد كده اعمل ايدك كده هتلاقي كميه تراب عليها لا تعد ولا تحصى. فلو انا جيت حطيت زيت هنا على مثلا الديل او على المعرفه ودخلت حصاني مع النشاره ومع التراب، الزيت ده بيلم التراب فبيعمل قشر. ايه؟ فما تحطوش زيت نهائيا. الخيل نظيفه، خلقه ربنا نظيفه، شعرها حلو، شكلها حلو، مش محتاجه لا زيت ولا حاجه. بس موضوع التسريح، تسريح الدين، انا دايما بقول مثلا انه قول يا سماح، ده حاجه بتسهل التسريح، بتفكك الشعر من بعض. لو انا عندي دي ممكن اسرح الشعر. طيب لو انا ما عنديش دي يبقى افضل حاجه انه انا بس انفض دي كده او انضف دي. شايفين عامل ازاي؟ بدات هي ده بقى فكرته ان هو بس يسلك علشان ايه بقى عملوا ده ليه؟ علشان لما الناس تسرح الديول ما تسقطش الديول. تمام؟ انا دايما بحب المعرفه قصيره والديل طويل. ما بحبش ابدا ديل حصان قصير. الحصان ده اول يعني بعض الناس سالوني ايه اسباب الحصر البول. في خيل كتير قوي خاصه الخيل اللي بتيجي من اوروبا مش متعوده تبول ابدا بره البوكس، مش متعوده تبول بعيد عن الاشاره بتاعتها. ما بتحبش تسمع، يعني سبحان الله تحس ان هي لو بولت على الاسفلت فهيطير بول من على رجولها، فهي ما بتحبش كده، هي نظيفه فبتحب دايما تبول على الاشاره. طيب فاسماعيل دلوقتي بيقول لي الحصان ده ما بيحبش يتسيب بره كتير، وهو لما يدخل بيبول. دي الشطاره بقى، ده اللي دايما انا بقول لو عندك سايس شاطر بيعرف تبقى حصان، بيقدر يبقى عارف ان حصانك ما ينفعش يقعد اكتر من ساعتين بره او ساعه ونص بره. حتى لو هو عنده ساعتين بره مثلا في بطوله فيها جامب اوف، بيبقى هو عارف انه ما بين الاشواط هياخد الحصان يوديه البوكس علشان يبول. تمام؟ هي ديت مهمه لانه عشان ما يدخلش في حصر بول ولا حاجه. دي حاجه. الحاجه الثانيه ايه الكميه المطلوبه في النشاره؟ شوف حط نشاره طول ما انت قادر تحط نشاره. تمام؟ يعني لو تقدر تخلي البيكه لحد هنا خليها. هي في النهايه النشاره دي عامله زي المرتبه بالنسبه للخيل. للبول، للزباله، لما يجي الحصان يريح ينام. تمام؟ دي حاجه. الحاجه الثانيه موضوع الشبكه دي، موضوع شبكه الرودس. طبعا الرودس ده انا بفضله عن البرسيم. هنقدر تجيبه هنا. انا بفضل الرودس ده عن البرسيم كتير. فكره الشبكه ان الحصان بيقعد ينتش منها. يقعد ينتش. فالدم دي تخلص في ساعة ممكن تقعد لها 3-4 ساعات. الفكرة في ده بقى ده عبارة عن لب تسالي أزازة كده. ماشي؟ يعني لا يضر لو حطيت له رول ما يضروش. لو الحصان قاعد 24 ساعة ياكل في الهي ده مش مشكلة، مش هيضره أبدا. طيب؟ لو أنا في خيل رياضة مش في خيل تسمين، في خيل رياضة أنا بأكل الحصان يعني قدر يخلي حصاني رياضي. فممكن القدر ده ما يكونش كافي قوي بالنسبة له، كافي بالنسبة له إنه يشبعه جامد. هو بياخد منه الفيتامينز وتمام مديني الأداء بتاعه. طيب أنا عايز أخلي حصاني يبطل ياكل زبالة أو خايف عليه من الزبالة، أعمل إيه؟ أروح حاطط له شبكة زي دي أو أكتر الرودس قدام. تمام؟ فبدل ما هو ياكل زبالته، لان الزباله عاده سيئه الخيل ما بتعرفش تبطل منها لو اتعودت عليها. صعب جدا يقلع عن اكل
الروث بتاعه لو اتعود عليه. فبحط له انا الشبكه دي بحيث انه يبدا ينتش منها بنفس الطريقه كده، يبدا ينتش منها بنفس الطريقه، تقعد معاه بقى يوم، تقعد معاه فبيتسلى. حتى لو زبل وانا مثلا نايم، زبل في وقت مثلا انا مش موجود، فمش مستحيل يسيب الزباله، الرودس ويروح للزباله، الا لو كان هو بقى مدمن زباله بقاله اكتر من 5-6 سنين بياخد زباله. طيب انا اعرف خير والله من كتر ما كانت تاخد زباله، كانت بتزبل وتسيب الاكل قدامها وتروح تجيب الزباله وبعدين ترجع للاكل. بس اوريدي الحصان طول ما قدامه دي، اكتر حاجه تخلي الخيل تبطل تاكل زباله هي انك تخلي دايما. في ناس بقى بيحطوا شطه على الزباله، بيحطوا معرفه، كل الكلام ده كلام مش يعني جربناه كلنا وما نفعش. الحاجه الوحيده اللي تخلي حصانك يبطل ياكل زباله، خلي قدامه مثلا 24 ساعه. تمام؟ اخليه قدامه ازاي؟ في شبكه زي دي، تحطه في شبكه وخلي الحصان ينتج منه.